وصلنا إلى مدينة الملك خالد الرياضية في تبوك. الآن الساعة 6:30 مساء يا أخوان. ما شاء الله جمهور نيوم حاضر من 6:30. وش هالعشق، وش هالولاء، وش هالوفاء. من 6:30 مساء جماهير نادي نيوم يشجعون مباراة 8. بقى المباراة 1:30 جمهور يشجع. اسمع، قرب عليهم، قرب أكثر. شايفينهم جمهور نيوم يشجعون من قبل بداية اللقاء ب1:30. هذا هو ملعب المباراة.